السؤال الثالث présenter les 3 premières lignes des plans d'amortissement des mobiliers de bureau. Donc غادي نديرو الطابلو d'amortissement. Donc عندي لي دات، عندي لا باز d'amortissement، عندي l'auto constant، عندي l'auto dégressif et l'auto appliqué، عندي l'annuité، عندي le cumul d'annuité et la valeur nette d'amortissement. Donc غادي حنا بغينا نبريزونطيو les 3 premières lignes. Donc السؤال présenter les 3 premières lignes du mobilier de bureau. Donc الموبيلي دو بيرو، دونك فوقاش دخل عندي، دونك موبيلي دو بيرو ا كيلو 15 2007. دونك دخل عندي 15/7/2007. دونك بشحال خدم عندي؟ في 2007 خدم عندي 6 موا. دونك لا باز دامورتيسمون هي لا فالور دوريجين في العام الاول، دونك هي بشحال؟ موبيلي دو بيرو الا رجعتو للمعطيات غادي تلقاو هي 90,000. دونك لوطو كونستون، كي تنحسب لوطو كونستون؟ لوطو كونستون او سيستيم ديغريسيف هو 100 سور لا ديغري دو في ريستونت، يعني المتبقيه. دونك هنا بشحال في العام الاول؟ العام الاول ديالي 100 سور 10 لا ديغري دو في ديالو هي 10 سنوات، دونك 10 اللي غادي يعطيني هو 0.1، يعني 10%. دونك 10%. لوطو ديغريسيف كي تلقى لوطو ديغريسيف هو لوطو كونستون فوا لو كويفيسيون. دونك لوطو كونستون هو 10، لو كويفيسيون هو 3 اللي غادي يعطيني 30% اللي تيبقى ستابل في لا ديغري دو في كامله ديال هاد لاكتيف ديالنا ايموبيليتي. دونك شنو هو لوطو ابليكي؟ تنابليكيو الطو اللي كبير فيهم، يعني تنقارنو ما بين طون كونستون و طو ديغريسيف. لوطو اللي كبير فيهم هو اللي تنابليكيو. دونك هنا جي كبير هو طو ديغريسيف، تنابليكيو 30%. دونك لانويتي ترجع للعلاقه ديالي ديال لانويتي شنو تساوي؟ تساوي ليا هي لا باز دامورتيسمون، حنا هنا سيستيم ديغريسيف، فوا لوطو فوا ان سيغ 12. دونك لا باز دامورتيسمون عندي هنايا هو 90,000 فوا لوطو هو 0.3 فوا ان بشحال خدم عندي 6 شهور، دونك 6/12. دونك ترجع هي عمليه حسابيه. دونك 90,000 مضروبه 0.3 مضروبه 6 مقسومه على 12 تعطيني 13,500. دونك شنو هو الكومي دامورتيسمون؟ هو المجموع ديال لي زامورتيسمون لي زانويتي. دونك عندي هنا غير وحده، دونك يبقى هو 13,500. لا في ان ا معروفه العلاقه ديالها. شنو هي لا في ان ا؟ هي لا فالور دونطري موان لو كوميل دامورتيسمون. دونك لا فالور دونطري بالنسبه للعام الاول، لا فالور دونطري بيان سور هي 90,000 موان لو كوميل دامورتيسمون اللي هو 13,500. إذا تعطيني 76,500. دونك هاد 76,500 هي اللي تنعاود نردها العام الثاني، هي اللي تتولي عندي لا باز دامورتيسمون. دونك لا باز دامورتيسمون او سيستيم ديغريسيف هو لا في ان ا، دونك او ديبي دو بيريود، وهادي سي لا في ان ا او فان دو بيريود. دونك 2008 خدم عندي عام كامل. دونك لا باز دامورتيسمون هي 76,500 هي لا في ان ا. دونك لوطو كونستون نفس الطريقه، لوطو كونستون في السنه الثانيه وسيستيم ديغريسيف هو 100 على عدد السنوات المتبقيه. الا لاحظتوا في السنه الاولى خدم بها 6 شهور،
دونك شحال باقيلو؟ باقيلو 9 سنين ونص. دونك هي 100 مقسومة على 9.5 تعطيني 10.526. دونك هاد 6 نزيدوها لهنايا تولي 10.